الله وبركاته. اصدقائي وزملائي الاعزاء، اخباركم ايه؟ وحشتوني جدا. ان شاء الله النهارده هنتكلم في درس مفيد ومعلومه مفيده هتفيدنا في مجال مكافحه حشرات الصحه العامه. هنتكلم النهارده عن موضوع العرسه او ابن عرس. في ناس كتير طلبوا مني معلومات عن العرسه وازاي نعرفها وازاي نتقي شرها وايه الاجراءات المفروض اعملها. ان شاء الله في حلقه النهارده هنتكلم عن كذا حاجه في موضوع العرسه: التصنيف بتاع العرسه، الصفات الشكليه للعرسه، انواعها ايه، اماكن تواجدها فين، طرق التغذيه او هي بتتغذى على ايه، وبعدين طرق التخلص منها. تمام؟ يا ريت ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ولو سمحتم يا ريت تشاركوا الفيديو مع الغير علشان تعم الفايده. واذا عجبكم الفيديو تدوسوا اعجاب، ولو سمحتم اللي ما اشتركش في القناه يا ريت تشترك علشان يكون دافع وحافز ليا ان اديكم او انزل لكم فيديوهات اكتر. شكرا لكم. مهندس وائل محمد نبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله النهارده يا جماعه هنتكلم في حلقه النهارده عن العرسه. زمان اهالينا كانوا بيقولوا عن العرسه ديت، اللي هم اهالينا اللي في الارياف، خناق الكتاكيت. ما كناش طبعا دخلنا المجال ولا كنا نعرف اساسا يعني ايه خناق كتاكيت. تمام؟ لما كبرنا ودخلنا المجال واشتغلنا عرفنا يعني ايه خناق الكتاكيت، وهو اساسا اللي كان مقصود بيه العرسه. ده قدرته الهائله على ان هو يصياد الكتاكيت وخنقهم علشان يمتص الدم بتاعهم. كويس. هكلم عن التصنيف للناس اللي يهمها ان هم يتعرفوا على كل آفة من خلال التصنيف بتاعها. تمام؟ هنقول ان التصنيف بتاع العرسة ان هي تتبع مملكة الحيوانات، شعبة الحبليات، طائفة الثدييات، رتبة اللواحم، فصيلة العرسيات. تمام؟ للناس المهتمة ان هم يعرفوا الحشرة، واول باب معرفته بالحشرة ان هو يتكلم عن التصنيف بتاعها علشان يحددها عن اي حشرة تانية. مش لناس كتير، يعني في ناس تقولك لا انا يهمني التصنيف كويس، وفي ناس تقولك لا انا اللي يهمني المعلومات بتاعت الحشرة واعرف اجيبها ازاي او اعرف اكافحها ازاي. فانا بقول برضو المعلومة لكل المهندسين اللي حابب المعلومة يعرفها للتصنيف بتاعها. كويس. زمان احنا كنا بنقول عليها خناق الكتاكيت. لو ناس تعرف او سمعت عن خناق الكتاكيت لكنها ما كانتش تعرف ايه المقصود بالاسم ده او يطلق على ايه بالظبط. خناق الكتاكيت يا جماعه كان بيطلق على عرسه. تمام؟ او في برضو بيتقال عليه ابن عرس. اللفظين واحد او الاسمين لحيوان واحد. تمام؟ ده التصنيف بتاع العرسه، عشان نبقى كلنا عارفين. والعرس اللي هو برضو ابن عرس عشان نبقى عارفين. هنتكلم دلوقتي عن الصفات الشكليه للعرسه. الصفات الشكليه للعرسه، اولا بنعرف نقول لازم نتكلم ونقول ان العرسه مستطيله الشكل. مستطيله، يعني انت لو شفت العرسه هوريها لكم دلوقتي في الصور بتاعتها هنلاقيها مستطيله مطوله كده. كويس. ممشوخه الجسم او ممشوخه القوام، حركتها سريعه جدا، الحركه بتاعتها سريعه، ومن الحيوانات النشطه الدؤوبه. تمام؟ اطراف العرسه، اطراف الارجل بتاعتها قصيره وفيها مخالب، المخالب دي حاده نحذر منها. الاذن بتاعتها عريضه ومستديره. تمام؟ لون العرسه يا جماعه بني يميل للاحمرار، والطول بتاعها من 20 سم لما فوق. ازاي نعرف الذكر عن الانثى في العرسه؟ الذكر اكبر حجما من الانثى. كويس. واهم ما يميز العرسه حاسه الشم وحاسه البصر، اقوياء جدا. حاسه الشم عند العرسه قويه جدا، يتبعها حاسه البصر قويه جدا. وبرده تالت حاجه، اقوى حاجه في العرسه ويعتبر سلاح من اسلحتها الاولانيه الرئيسيه، اسنان العرسه حاده جدا. تمام يا جماعه؟ يعني دلوقتي من الاسلحه المهمه عند العرسه تستخدمها في حاله الهروب من الاعداء او مواجهه الاخطار. اسنان العرسه حاده جدا. تاني سلاح للعرسه عند مواجهه الاخطار بتفرز روايح كريهه. تمام؟ بتبعد عنها اي عدو بيقرب منها، بتفرز ريحه كريهه بتبعد الخطر عنها لحد ما تهرب. طبعا هي عندها الحركه يعني سريعه جدا. لو شفنا العرسه قدامنا هنلاقيها حركتها سريعه جدا، وهنلاقي الاطراف بتاعتها ارجلها قصيره قريبه من الارض، لكن مخالبها قويه، ونحذر منها ونحذر من عضتها. نحذر من عضه العرسه. تمام؟ انواع العرسه ايه المنتشره؟ هنقول انواع العرسه. اولا العرسه المنزليه، ابن عرس،
العرسة المصرية وعرسة الماء. دول المنتشرين، هم اكتر من كده بكتير، لكن المنتشرين واللي احنا نعرفهم هم الاربع انواع دول: عرسة المنازل او المنزلية، وابن عرس، والعرسة المصرية، وعرسة الماء. تمام. ابن عرس دوت اللي هو بينتشر في المناطق الجبلية والغابات. لكن العرسة المصرية اللي هي بتقوم بمهاجمة الفئران. طبعا الفئران هنعرف بعد كده ان هو من الاغذية الرئيسية ووجبة شهية جدا للعرسة. من الفئران هي سبحان الله هي حلقة غذائية مكتملة. بنلاقي حيوان، بنلاقي الحيوان التاني اللي بيتغذى عليه. تمام. العرسة دي يا جماعة اماكن تواجدها فين؟ بنلاقيها فين؟ اقول لك، العرسة بالقرب من الغذاء بتاعها هتلاقيها متواجدة بتوفرة، او اي حيوان تاني على فكرة يا جماعة هنلاقيه قريب من الغذاء بتاعه ومصدر الماء. سبحان الله. يعني في موضوعنا النهاردة العرسة هتلاقيها قريبة من مزارع الدواجن، قريبة من منازل المأهولة. تمام. قريبة من مصدر الماء، قريبة من الأماكن اللي بتتكاثر فيها الفئران لأنها بتتغذى عليها. يبقى دلوقتي أماكن تواجد العرس: مزارع الدواجن، مزارع الأرانب. تمام. أي مزرعة تربية طيور هتلاقي العرسة منتشرة. أي مزرعة طيور هتلاقي الفئران منتشرة، فهتلاقي بالتالي العرسة منتشرة. ما هم عشان احنا قلنا حلقة غذائية، ده بيجي على ده وده بيجي على ده. كويس. فالمكان اللي فيه فئران كتير هتعرف ان فيه شيء بديهي ان فيه عرس كتير علشان تتغذى على الفئران، والفئران جايه عشان تتغذى على الكتاكيت النافقة. كويس. والكتاكيت الصغيرة. الاماكن دي هي اكتر مكان بيئة لتواجد العرس. تمام. يبقى احنا دلوقتي عرفنا تصنيف العرسة، عرفنا في موضوع العرسة عن التصنيف بتاع العرسة، الصفات الشكلية للعرسة وانواعها. تمام. واماكن تواجدها. كويس. طب يا جماعة العرسة دي بتتغذى على ايه؟ الغذاء الرئيسي للعرسة وهي بتفضله عشان نبقى عارفين ايه الغذاء الرئيسي للعرس. هقول لكم الاكل المفضل والغذاء المفضل للعرس: الطيور والدواجن، الفئران، الضفادع، الحشرات، السحالي، الارانب. دي كلها اغذية رئيسية للعرسة. يعني شوفوا من حجم المصادر انواع الاكل، يبقى هي موجودة في اماكن كتير حوالين الغذاء بتاعها. اماكن الطيور، مزارع الطيور، مزارع الارانب، مزارع الفراخ، مزارع الكتاكيت. كل المزارع دي هتلاقيها متحوطة بالعرس لانها متحوطة بالفئران. كويس. الضفادع اللي موجودة اللي جنب الترع وجنب المصارف، الحشرات، السحالي والارانب. اي مكان بيكون مصدر غذاء للعرسة هتكون بتحوم حواليه. تمام. طب ايه سبب زيادة انتشار العرسة؟ هقول لكم يا جماعة: بسبب تراكم المخلفات والقمامة اللي موجودة حوالينا. تمام. هيكون فيها مصدر غذاء للعرسة، فهي بتيجي علشان مصدر غذاء وعلشان مصدر الماء. سبحان الله. ممكن ما تتغذاش او ممكن تصبر على الغذاء بتاعها، لكن لازم مصدر المية، لازم وجود مصدر المية حواليها. تمام. وخلقنا من الماء كل شيء حي. سبحان الله. تمام. طب ايه هي طرق التخلص من العرس؟ ايه هي بقى طرق التخلص من العرس؟ اولا تأمين عدم وجود بقايا أطعمة خصوصا اللحوم ومشتقاتها. أأمن المكان علشان ما يجولوش العرس. أأمن المكان ازاي؟ أشيل أي وجود بقايا أطعمة وخصوصا اللحوم ومشتقاتها. تاني حاجة عدم وجود تسريب في مواسير المياه علشان ما تكونش بيئة لتعايش العرسة أو أي حيوان آخر أو أي حشرة تانية. يعني لو في أي مواسير مية عندي لازم وفيها تسريب لازم أصلحها وأصينها علشان ما بقاش في تسريب مية، وأي بواقي مية أقوم بإزالتها فورا. تمام. لازم أعمل تأمين شامل في مزارع الدواجن علشان أتقي شر هجمات العرس. بمعنى ايه؟ اخش العنبر اشوف العنابر، الاسلاك تمام على شبابيك، الابواب متأمنة تمام، مفيش اي كسور او شقوق في الحيطة علشان تخش لي منها العرسة. كويس. الحاجات دي كلها أأمنها
ده دوري أأمنه علشان ما ادخلش عرسة او اي حيوان تاني. تمام. احنا قلنا الحركة او السلسلة الغذائية في العرسة وجود فار، يبقى لازم اتخلص باول من الفئران اللي موجودة علشان اتخلص بدوري من العرس. يبقى اتخلص من الفئران علشان ما الاقيش عرس موجودة في المكان دوت. تمام. في بقى حلول من واقع الحياة، حلول نتيجة خبرة المهندسين اللي موجودين وخبرة الناس اللي اتعاملوا في المواقف بتاع العرسة. في مثل بيقول الحاجة أم الاختراع، بمعنى يعني دلوقتي في ناس أو في مهندس من المهندسين تعب من كتر مهاجمة العرس ومحاربتهم وإزاي يتخلص من العرس، فبدأ في أفكار غير تقليدية علشان يتخلص من العرسة دي. هقول لكم برضو الافكار التقليديه دي لربما برضو تصادفكم العرسه وما يكونش عندكم في نفس الوقت مبيد معين عشان تشتغل فيه او طعم معين عشان تشتغل بيه، فتلجأ لتجربه من التجارب دي. طبعا التجارب دي اتعملت وزمايلي شافوها وشاهدوا بكفاءتها، وهي حلول غير تقليديه احنا قلنا فيها. تمام. العرسه يا جماعه بتكره او بتخاف من الكلاب الشرسه، والكلاب برضو بتكره العرس. فكون ان في كلب شرس موجود او كلب عادة موجود في المكان، فالعرسة ما بتقربش للمكان ده. كويس. يعني لو عندك في المكان كلب شرس او كلب معين، فلا العرسة بتخاف منه كده، العرسة مش هتقرب للمكان، يبقى وجود كلب. تمام. العرسة بتحب السكر جدا، فممكن ناخد من السكر ونمزجه مع جبس. تمام. جبس ابيض ونحطه ونقلبه مع سكر، بحيث العرسه تيجي تاكل السكر اللي عليه الجبس تتقل او معدتها تتقل تعطش، نحط جنبها مصدر ميه عشان تشرب، طبعا معدتها هتجبس وهتموت. طبعا نفس الفكره دي احنا كنا بنعملها مع الفئران على فكره. الدقيق مع اي جوازب للفار مع جبس ابيض، نفس الفكره، بتاكل بتتملي بتنشف، يعني الجبس الابيض بينشف معدتها فبتعوز تشرب ميه، فبنحط جنبها السكر مع الجبس الابيض، هيعطش العرسه ولازم تلجأ للميه علشان العطش اللي عندها. طبعا الميه لما تتحد مع الجبس الابيض هتجبس معدتها وهتموت. تمام. اتعشم ان شاء الله ان يكون الحلقه عجبتكم، ويا ريت تدوسوا اعجاب وتشاركوا الفيديو مع الغير علشان تعم الفايده، ولو سمحت اللي ما اشتركش في القناه يشترك علشان تحمسوني انزل فيديوهات تانية. متشكر جدا ليكم. مهندس وائل محمد نجيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.